شكرا لك دكتورة إيفانا، وبكرة الدكتورة فرح حترافقكم كمان ضمن فقرة وتقدم فيها معلومات غريبة عن جسم الإنسان. شو حتكون يا ترى؟ بنعرف بكرة مع دكتور أحمد ضمن حلقة بكرة. أما هلأ خلونا ننتقل لحديث مطول مع الدكتورة الصيدلانية لبنى درويش. أهلا وسهلا دكتورة، نورتينا ورمضان كريم. أهلا فيكي دكتورة، رمضان كريم. أهلا. اليوم نحن عم نحكي عن الحمل وكيف بتطور والمشاكل وهالقصص كلياتها، فاليوم بنحب ناخذ منك فكرة شو هي أهم الفيتامينات والمعادن اللي بتحتاجها المرأة الحامل. تمام. هلا بداية إذا في تخطيط للحمل وفي عنا قصة عائلية أو تاريخ عائلي بأمراض عصبية مثل الصرع مثلا، فيفضل انه قبل الحمل بشهرين ناخذ الفوليك اسيد ونضل على نفس الجرعه خلال الاشهر الثلاثه الاولى. في حال ما كان عندي هالمشاكل فبكفي باول ثلث الاولاني ناخذ فوليك اسيد بس كرمال المشاكل العصبية ما تترافق معنا. هذا بأول ثلث. بالثلث الثاني حسب تحاليل الطبيب يلي بيشير عليها، مثلا إذا كان في عندي نقص بالحديد فنحن بدنا ناخذ حديد. طبعا الطبيب هو اللي بيشير قديش الجرعة، قديش شو شكل الحديد. إذا في داعي ناخذ كالسيوم كمان بناخذ كالسيوم، بس هو الأفضل إنه استشارة الطبيب، ما ناخذ فيتامينات عشوائية. في ناس بياخذوا أوميجا من بداية الحمل. ما في دراسات ثابتة بتقول إنه آمن إنه نحن ناخذ أوميجا ببداية الحمل. هلا الأساسي والثابت يعني إنه نحن ناخذ الفيتامينات الكاملة الأمومة. هلا الفوليك أسيد رح تضل معنا نفس الجرعة موجودة ضمن هالفيتامينات الكاملة، فما في داعي نحن ناخذ فوليك أسيد حبة زيادة لأنه موجودة نفس الجرعة بفيتامينات الأمومة. بالثلث الأخير بنستغني عن الكالسيوم وبنستغني عن الحديد ونضل بس على الفيتامينات الكاملة تبع الأمومة. طبعا لها معايير محددة. بيصفى بقى إذا نحن بحاجة ناخذ أوميجا، فينا مسموح ناخذ بالثلث الأخير أوميجا 3 بالثلث الأخير، بس بيكون ضمن الفيتامينات الكاملة للأمومة. هي بالنسبة للفيتامينات والمعادن. في عنا اتصال دكتورة. تفضلي ام زهير من دمشق. تفضلي مدام الدكتورة معك. الو. شكلنا فقدنا الاتصال. رجعت. الو. فقدنا الاتصال. تمام. اي دكتوره، نحن هلا بالنسبه للفيتامينات والمعادن اللي عم نحكي عنها، في شيء انواع معينه يفضل تاخذها الحامل بفتره دائمه من الحمل، خاصه كمان اذا فتره صيام؟ يعني في شيء منصوح فيه؟ هلا هي فتره الصيام باول 3 اشهر هي الحامل حكيمه حالها، يعني هي أوكي. اذا قدرانه تصوم، اذا ما قدرانه تصوم فما في داعي تصوم. طبعا هي حكيمه الموقف بصراحه. فبأول 3 اشهر هي بيكون في عندي اعراض يعني وحام بيقولوا له بالعامي، فهي لحالها ما رح تقدر تصوم. بعتقد بالثلث الثاني والثلث الثالث من الحمل صارت اسهل الحمل. برجع بقول كل مرأة حامل هي حكيمة الموقف. بالنسبة للفيتامينات والمعادن، انه اذا بدها تغير مواعيدها فهي ما في كثير. اذا بفترة رمضان فما رح يكون في تأثير، في فطور وفي وقت السحور. فهي شو كانت تاخذ ادويه صبح وظهر مثلا، خليها تاخذهم صبح ومساء، ما بيأثر. يعني بالنسبه للفيتامينات والمعادن ما بيأثر. بس بدي نوه على شغله، انه نحن بالثلث الثاني بالحمل لما بدي اخذ كالسيوم يفضل يكون بعد وجبه السحور. يفضل. والحديد ناخذه بعد وجبه الفطور، يعني المساء. تمام. بس كرمال ما لازم اخذ الكالسيوم مع الحديد مع بعض فترات متقاربه، لازم يكون تمام. لازم يكون كل واحد ناخذه لحالهم اذا نوصفت طبعا من قبل الطبيب. اوكي. في اتصال. علا من حلب. مدام علا. مرحبا. اهلا وسهلا. تفضلي الدكتوره معك. بس انا ممكن اسال حضرتك اخذهم؟ عيدي بالله سمحتي، ما عم نسمعك عزيزتي. فصل اتصال. ام زهير تفضلي مدام ام زهير. رجعنا. الو. اهلين. اهلا وسهلا. الله يعافيك. تفضلي. اهلا وسهلا. بدي بس اسال الصيدلانيه. تفضلي. هلا بنتي بعمر 30،
فوقت تجيها العادة الشهرية أول شيء بيصير في تنشحات، بعدين بتجيها النظامة. شو ممكن تاخذ أدوية، شو ممكن تساوي؟ تمام. تفضلي. هلا هون نحن بعيدا عن الحامل، فهي بحاله ما بيأثر، بحاله الطمس انه هي بيصير يعني عندها مثل غياب الطمس بالبدايه، بعدين بيصير عادي. هلا هو بصراحه بدها تحاليل، يعني هي تحاليل، ما بيصير ناخذ ولا دواء اذا ما عشوائي ابدا. ما عندي ادويه للطمس تكون هي OTC، لا لازم استشاره طبيب بصراحه، مو شغله الصيادله ابدا. هي لازم مراجعه يعني بدها تساوي تحاليل لحتى يبين ليش عم يصير عندها هالخلل. تمام. طيب دكتورة، في سؤال ثاني بيراودنا. هلا نحن في الحوامل بياخذوا ادويه كثير اثناء فتره الحمل، وهلا برمضان بالصيام، فبصير انه بشكل عشوائي انا الغي الدواء، قرب الدواء، اخذه مع الدواء الثاني، ولا لازم دائما نمشي بخطه واضحه اثناء الصيام؟ هلا الادويه طبعا حسب استشاره الطبيب، في عندي كاتيجوري، حسب الكاتيجوري اللي انا الاي والبي المسموح فيهم اني انا اخذهم. هي اولا للحامل سواء رمضان او غير رمضان. نحن ما لازم نغير مواعيد ادويتنا. تمام. هلا بفترة رمضان مثل ما قلت لك يعني عندي مجال صبح ومساء، يعني ما عندي هالفرق إن كان رمضان ولا غير رمضان. مثل أنا قلتي دكتور، هلا الحديد والكالسيوم ما بصير ناخذهم سوا، ناخذ حديد وناخذ كالسيوم على السحور. تمام. كمان نفس الشيء، يعني في أدوية معينة ما لازم تتاخذ بنفس الوقت؟ انه مع بعضهم يتاخذوا، بيجمعوهم هن تبع كل نهار بدهم ينجمعوا بهالكم ساعه بس. هلا يفضل الحامل قدر الامكان بعد عن الدواء، يفضل يكون دائما العلاج طبيعي، هذا يفضل. يعني صح، يعني في عندي حالات تتطلب انه هي بدها علاج دوائي بعد استشاره طبيب، بس نحن قدر الامكان اذا فينا بعد عن الدواء يكون افضل. عاده التداخلات الدوائيه بتصير بالكالسيوم بالحديد فقط بالنسبه لادويه الحامل، لانه ادويه الحامل يعني شوي محصوره، يعني ما عندي مجال واسع للادويه، فعندي محصورين الادويه. فعندي عدد قليل من الادويه اللي هي بتاخذهم. تمام. في عندنا اتصال. الو، هي صبا. مساء الخير. مساء النور، اهلا وسهلا. انا صبا بدي اذا سمحتي بدي اسال عن، انا حامل بالشهر الثالث بالاسبوع 12 تماما، فمعي ضغط حمل. انا الدكتوره سمحت لي انه انا اصوم، تحاليلي كانت كثير يعني منيحه، الخضاب كان 11، ما عندي اي مشاكل صحيه. بدي اسال الدكتور قال انه لا ما بتصوم، يعني شلشني بالاتصال اللي قبل. فبدي اسال يعني انه انا ما عم اتعب ابدا، عم اقضي فتره الافطار كلها عم بشرب سوائل، عم اكل وجبات منيحه، ما عم بتعب بنوم، ما عم بطلع برا البيت يعني مشان اشرب سوائل. فشو رايك دكتوره، انه صوم او لا؟ لأن قبلك الدكتور حكى أنه لا تصوموا. تمام. يعني هي حامل مريضة ضغط، والضغط كتير بيأثر سلبي على الجنين، فهي بترجع هي حكيمة الموقف. بس أنا باعتقادي أنه لا، نصيحة مني ما تصوم. يعني أدوية الضغط يعني إلى فترة معينة، مثلا مدتها 12 ساعة 24 ساعة، كل دواء ضغط له فترة معينة بينتهي تأثيره. هلا ما بيأثر دكتورة، فيها تاخده صباحا أو مساء. يعني إن هي تخربط فيهم. اكيد. هلا بغض النظر عن شرب السوائل، نحن عندنا فتره كثير قصيره برمضان لشرب السوائل، فهي ما راح تلحق يعني تشرب سوائل. طبعا راح انصحك انه تكون الحميه الغذائيه تبعك خاليه من الملح وخاليه مخلل، مثلا كل شيء ملح بيرفع الضغط. تكون يعني وجبه غنيه بالكربوهيدرات، عفوا بالالياف، تكون غنيه بالالياف بالبروتين. بدي ابتعد عن الكربوهيدرات، بدي ابتعد عن الدسم. تمام، مشان ما يصير عندي ارتفاع بالضغط. بس هي بترجع هي لحضرتها، اذا هي حابه تصوم، بس نصيحه لا تصوم. اي دكتوره، هلا اخر سؤال بنطرحه عليكي هو محاذير تغيير اوقات الدواء على كيفنا ومزاجنا. يعني هلا نسيت اليوم الحبه، هلا لازم اخذها، نسيتها، يلا بعد ساعتين او 3 تذكرتها بدي اخذها، بصير هذا الشيء؟ لا، حسب نوع الدواء. حسب نوع الدواء. يعني ادويه الضغط مثلا، هلا هي منظمه الصحه العالميه بتوصي انه اذا صار في عندي نسيان بحبه الضغط، فانا اول ما بتذكر حبه ضغط باخذها، لو بقيان مثلا ساعتين على موعد الحبه ثاني يوم مثلا، بس انا اليوم تذكرتها، فانا باخذ الحبه
تمام، يلي نسيتها بلس الحبه يلي انا لازم اخذها بوقتها الحالي، يعني ما خربت المواعيد، خلص ارجع لروتيني الاساسي. تمام، فهي رجعت حسب نوع الدواء، يعني اذا كان ضغط فهو ما لازم نخربط اكيد، اذا خربطنا هيك بنعالج الموضوع. مثلا في عندي ادويه السكري كمان نفس الشيء، فهي هدول الامراض الحساسه، فهدول ما لازم نكون حذره 100%. تمام. في اتصال. الو سهى، تفضلي سهى. مرحبا. اهلا وسهلا. اهلين، تفضلي، معك الدكتوره الصيدلانيه، تفضلي. هلا دكتوره، انا من ناحيه تبع رجلي، هلا كانت هيك كنت توجعني شوي، انه تقريبا تعضيل، لاني كنت عم بركض مره هيك صار في شويه تعضيل بالرجل، وصفوا لي دواء اسمه فلدن، بس ما زاد الوجع حسيت انا، في دواء انه يكون احسن. تصفي له دواء. تمام، هي بس كان عندها ألم فكشت رجلها فعطوها فلدين، ما ارتاحت، بدها تغيري للدواء. تمام. برجع بقول لها لسهى، نحن مو اختصاصنا ابدا نوصف الا الادويه الاو تي سي، يعني نحن المسكنات الاو تي سي فينا نحن نوصفها مثل الانسيد مثلا، مثل البروفين، مثل الباراسيتامول، فينا نحن نوصفه بشكل امن كاو تي سي، بس نحن الادويه يعني كل حاله مرضيه لها بدها مراجعه طبيب أكيد، لحتى تكتشف الحاله والعلاج المناسب. اكيد. الو، في لنا معنا اتصال. الو مرحبا. اهلين. مرحبا. اهلا وسهلا. تفضلي يا رنا، تفضلي. ممكن اسال الصيدلانيه سؤال؟ تفضلي. ايه بس يا ريت تجاوبيني بعد ما اسكر لو سمحتي. اوكي. انا دكتوره، انا باخذ دواء ارتفاع ضغط شراييني اسمه بيتا اكتيف. طبعا الدكتور ما حدد لي وقت، انا عاده باخذه المساء. تمام، اذا هذا البيتا اكتيف ممكن اخذه باي وقت، يعني هلا انا مثلا بصوم وباخذه بعد الفطور، ما في مشكله. البيتا اكتيف بالذات ممكن يتاخذ باي وقت، واذا يوم نسيت الحبه ممكن بيروح اليوم وثاني يوم باخذها. انا عندي ارتفاع ضغط بدائي سببه شده نفسيه. شكرا كثير. بس عفوا، شو اسم الدواء؟ ما سمعت. طيب، بالتكسيد سكرت التليفون يعني. اوكي، مو مشكله. هلا ادويه الضغط اما في ادويه بس بتتاخذ صباحي، في ادويه بس بتتاخذ مسائي، فبصراحه ما سمعت الدواء منيح. فهو اذا راجع الطبيبه وقال لها شو اسم الماده الفعاله على الاقل بس اعرفها لحتى يتاخذ. اذا نسيت حبه، هلا حكينا نفس الموضوع، بدها ترجع تاخذ، يعني اول ما بتتذكر تاخذ الحبه وبترجع على روتينها، ان كان مسائي وان كان صباحي. يفضل يكون بمواعيده، يعني ادويه الضغط كثير حساسه، ما بصير. شكرا كثير على المعلومات اللي اعطيتينا اياها دكتوره، واهلا وسهلا فيكي ورمضان كريم. الله يخليكي. اهلا.